مرحبا أصدقائي. هاي البوردة اللي قدامنا لها فوائد كلش هواي. طبعا أكثرنا يعرفها ويعرف طريقتها وفائدتها، لكن البعض ما يعرفها. فأنا راح أشرح هذا الموضوع حتى يعرفها الجميع، لأن هاي البوردة لها فائدة جدا مهمة على الأجهزة اللي احنا نتمنى أنها ما تعطل، مثل التلفزيون أو بعض الستلايتات، بعض الأجهزة المفيدة، الحاسبات أو غيرها. أي قطعة تشتغل على 220 بتيار الاي سي، عدا المحركات اللي هي مثل التبريد او التدفئة او ملفات محركات المبردات وغيرها. هاي البوردة ما تشملها، لكن تشمل جميع القطع اللي قلت لكم عليها، من ضمنها القطع الالكترونية اللي هي البوردات اللي موجودة بالثلاجات وغيرها. تتخلى هاي القطعة هي للحماية. القطعة هاي قدامكم تتألف من ملف فرايت، ملفين اثنين، بعد يجي اثنين مكثفات سيراميك، بعد فايرستور ومقاومات، وهنا ايضا فيوز موجود بهاي الجهة، ايضا هنا موجود مكثفات مدمجة مع الارث، وهذا فايرستور ويا النترال. القطعة هاي انت اذا مثل ما شايفينها وما تعرفون طريقتها وفائدتها شنو، اذا تخليها للستلايت مستحيل اي جهد كهربائي زايد ما راح يحرق الستلايت. تخليها للتلفزيون ايضا التلفزيون ما راح يحترق. المكثفات اللي بداخل التلفزيون طبعا ما تتعرض للتلف وما تنتفخ او يتبخر الفرايت اللي بداخلها، عفوا المحلول الالكتروليكي، او ما تتفجر وما يصير بها انتفاخ او اي عطل ما يصير بها اذا ضفنا هاي القطعه. لأن الغاية من هاي السبلي الرئيسي اللي موجود هو موازنة الكهرباء والحد من التأثير الكهربائي على القطع الإلكترونية. طبعا واكو اغلبنا يشوفون ان المكثفة اللي بالتلفزيون او باي قطعة تلفزيون او ستلايت او قطع الثلاجات الكارتات اللي موجودة يكون انتفاخ بها بالمؤخرة، هنا يصير مؤخرة المكثف. الانتفاخ هو سببه الكهرباء اللي تجي زايدة او الهرتزية الغير منتظمة او الانخفاض. فاحنا راح نوضح فائدة هاي القطعة. بعد ما تمسك هاي القطعة تعرف المدخل مال الكهرباء والخروج مالها منين. دائما دخول الكهرباء راح يكون على جهة الملف، هذا ملف الفرايت اللي موجود هنا. طبعا اذا دخلت الكهرباء ما يصير اي مشكلة اذا دخلتها من على المكثفات، لكن المكثف اذا خرجته للكهرباء الوطنية ما راح يكون له اي تأثير، لان هاي المكثف راح يتصل بمن يتصل بالكهرباء مالت المنزل العامة، ومنها تروح الى الاسلاك الخارجية 220 وبعدين تروح لمحولة المنطقة، فما راح تأثر وما راح تسوي اي شيء. فالفائدة هنا انه اول ما تدخل الكهرباء على هذا الملف، هذا الملف هو ملف، اذا شايفين الملف الخانق اللي موجود بشمعات النيون القديمة نسميه ملف خانق. الفائدة من عنده انه ينزل الفولتي على قدر الشمعة اللي راح تصرفها، يعني يوصل بال110 او اقل من 110. فهذا نفس الطريقة، اول ما تجي الكهرباء تدخل منها تدخل على الملف. فدائما الكهرباء بداية الكهرباء الوطنية تدخل على ملف الفرايت، يعني هنا بهذا المكان بهذا الشكل. تبدأ الكهرباء تدخل على الملف منها، بعدين يصير بها قصر وقلة مقاومة بسبب الملف هذا الفرايت. تمر على المكثفات السيراميك. المكثفات تنعم لنا الموجة اللي موجودة هنا وتوحدها وتدخلها على المخارج اللي موجودة هنا. قبل لا تروح للمخرج اكو موجود هنا فايرستور. هذا الفايرستور العمل ماله هو عند زيادة الكهرباء اللي داخله للقطعة الالكترونية او الجهاز راح ينفجر، هذا ينفجر، والانفجار ماله يسبب لنا دمج راح يكون بين الموجب والسالب. اذا صار دمج بين الموجب والسالب راح يعطل عندنا هذا رأس الفيوز يقطع الدائرة الكهربائية، هذا الفيوز اللي موجود هنا. طبعا اي فايرستور موجود وماكو فيوز قبله، في الفايرستور ما له اي فائدة. الفايرستور انواع، طبعا هذا النوع الاسود اللي موجود هنا، وهذا نوع ايضا ثاني للفايرستور يكون بهذا الشكل. هذا هو الفايرستور اللي هو حماية، هذا يتركب على 220 ويكون قبله فيوز، والاشكال مالته مثل ما تشوفون هذا الشكل واللون الاسود، ويكون مغطى بقطعة بلاستيك، اما تكون سوداء او حمراء.
حتى من يصير زياده بالكهرباء ويصير انفجار به ما راح القطع مالته تتطاير الشظى مالها ويسبب لنا مشاكل بداخل الاجهزه الالكترونيه. مثل هاي القطعه اللي موجوده هنا. هاي القطعه ضايفت لها الشركه شرينك موجود فوقها، حتى بالانفجار من يصير به انفجار بداخله ويصير دمج بين الموجب والسالب، بين الحار والبارد الاي سي، ما راح يصير تطاير للشظى. فالفيرستور قطعه مفيده ومهمه جدا بالاجهزه اذا كان قبله فيوز، لكن اذا ماكو قبله فيوز ماكو فائده من الفيرستور، راح ينفجر ايضا ويقطع وكل فائده ما موجود، راح تعبر الكهرباء للجهاز. اذا ضفت هاي القطعه مثلا التلفزيون، عندك تلفزيون نوعيه زينه وضفت هاي القطعه بداخله، تفتح الكفر مال الغطاء الورا وتضيف هاي، بدايه دخول الكهرباء يكون من هنا النترال هذا والال، راح يكون المخرج منها يكمل الدخول مال الكهرباء. ما راح تنفجر عندك اي مكثفه بالتلفزيون، ما راح تضعف عندك الليدات، صدمات كهربائيه ما راح تصير بالجهاز، فراح تحافظ عليه الى اطول فتره ممكنه بهاي القطعه. ايضا اللي موجودات هنا هي المكثفات هاي اللي موجوده الخفيفه، تكون متصله بين البارد بين الارث وبين النترال. النترال مثل ما تشوفون هسه اتصال موجود، هذا هو الارث اللي متصله به المكثفات، وللنترال النترال اللي هو هذا هنا بهاي الجهه اول دخول الكهرباء منه، حتى يساعد على تنظيم التيار ويا البارد، ويساعد على قطع الدائره، دمج الفيرستور وقطع الدائره اذا صارت اي مشكله بالجهاز. وترجع انت اذا صار انفجار بها او صار بها اي عطل، ترجع تشيل هاي القطعه منها توخرها وتضيف فيرستور جديد، وانت حافظت على الجهاز مالك. اسمها الاول يكون فيرست سبلاي، يعني القطعه الاولى اللي هي ما قبل التشغيل. اكو مثلها نفس الطريقه، هي دائره تنعيم الدي سي، التيار الدي سي. وقبل لا انتقل الى دائره تنعيم الدي سي، هذا الرابط يكون الدخول منها على ملف الفرايت على الملف الخانق، والخروج منها يكون بهذا الشكل. اذن المقابس اللي موجودات هنا يغذى لك اي جهاز، وتربط هاي القطعه داخليه. هسه انتقل الى تنعيم الدي سي. هاي الطبلة اللي موجودة، هاي البوردة الصغيرة موجود بها مكثف، موجود بها دايودات 4، موجود بها مكثفات صغيرة. المكثفات هاي الصغيرة اللي نشوفها دائما بهاي القطعة هي اللي زالت الضوضاء اللي موجودة. يعني من تشغل اي جهاز صوتي، نشغل ام بي 3 على الكهرباء، او نشغل راديو، او نشغل مسجل، نشغل سي دي، نشغل اي شيء موجود. واكثر شيء هي الام بي 3 من شغله على الكهرباء، راح يطلع عندنا صوت مال عزيز، صوت ناعم يطلع ويا السماعات. اللي يشيل هذا العزيز والصوت الضوضاء اللي موجوده بالكهرباء هي هاي المكثفات الصغيره اللي موجوده هنا. طيب، ويا كل دايود مربوطه على الطرفين مكثف من هذا النوع، عدا المكثف الالكتروليتي اللي موجود هنا. هذا هو بعد الدايودات تجي مباشره، لكن هاي المكثفات مربوطه عند راس كل دايود من الجهتين، مربوطه مكثفه بهذا الشكل. وهاي الارقام مالتها اللي موجوده على المكثفات، وطريقه رابطها تكون بهذا الشكل. اما الاجهزه الغير صوتيه فهي ما يستخدم لها المكثفات لازاله الضوضاء. المكثفات بدون مكثفات تبقى هاي، لان اكو محركات ما تحتاج، هو مجرد محرك حركي ما يستخدم الموجات الصوتيه، فما يضيفون له هاي المكثفات. اما اذا عندك صناعه محوله من 220 الى 12 او الى 24، وحبيت انك تضيف لها دايودات، والدايودات، وبعد ما ضفت الدايودات الدوران مال المحرك اللي شديته هو ضعيف، يعني محرك بهذا الشكل الدوران ماله ضعيف مو سريع، لكن الفولت اللي موجود عندك 6، وحمام موجوده بدون سرعه، فالسبب هو انك ما ضفت مكثف حتى تنعم التيار. المكثف هو هذا الانواع المكثفات اللي تنضاف على المحولات. المكثف يكون 35 او 12 حسب الفولت اللي موجود، اذا 12 تخلي 25، واذا اكثر من 12 تضيف 35، واذا اكثر من 15 او 24 تخلي 50 فولت، فتضيف هذا المكثف راح يصير عندك سرعه بالدوران. بعض الاجهزه اذا تحب انت تريد مثلا عندك مكثفات والمكثف ما تريده يخزن بدايه التشغيل،
او محولة وبيها مقبس تريد تشحن بيه، وتخاف من الصدمة مالت هذا المكثف انها تأثر على الجهاز اللي تريد الشحنة، او ما تريد الاجهزة تحترق اللي راح تدخل لها المقبس مال الشاحنة. فش تضيف؟ تضيف بما انه هاي المكثفة هي موجودة هنا 50 فولت، فالشحن مالها والخزن يكون كلش هواي، تخلي لها مقاومة 1500 اوم. هاي المقاومة اللي موجودة تربطها على اطراف المكثف ما راح يخزن. طبعا هذا المكثف اذا تريد تستعمله للباور سبلاي اذا صنعته او لاي محولة راح تضيف له المقاومة، فالمقاومة راح تفقد الخزن مال المكثف. مثل ما تشوفون هاي المقاومة اللي قدامكم وهي 1500 اوم تربطها على اطراف المكثف. راح المكثف ينعم لك التيار وينقيه بدون ان يخزن وبدون ان يسبب اي مشاكل. وبنفس الحال اذا عندك انت الفولت متغير بباور سبلاي وما ضايف له مكثف، ايضا ضيف له هذا المكثف ويا المقاومة، تظل تزيد وتنقص تخفض بالفولت بدون اي مشاكل. ان شاء الله تعرفتوا على منقيات التيار وحماية الاجهزة، وان شاء الله تكونوا استفادتوا من هذا الموضوع. شكرا لكل من تابعني لحد هاي اللحظة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.